نحمده ونستعين به ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على الحبيب محمد وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى ذريته وآل بيته إنك حميد مجيد. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، الحياة لا تخلو ولن تخلو من المشاكل. الحياة صعبة، الدنيا صعبة. هذا الإنسان عنده مشاكل مادية، ده عنده مشاكل نفسية، ده عنده مشاكل اجتماعية، ده عنده مشاكل مالية، ده عنده مشاكل أسرية، ده الناس كلها مبتلاة وإن كنا لمبتلين. الدنيا كلها ابتلاءات. طب أنا عايز الدنيا تختلف. ينفع إن أنا أخلي الدنيا تختلف؟ ينفع إن أنا أعمل حاجة تغيير درامي في حياتي بحيث إن مساحة الابتلاء والمشاكل تقل؟ إخواني في الله، الحياة لن تخلو من المشاكل، ولو خلت حياة إنسان من المشاكل لخلت حياة محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. رسول الله صلى الله عليه وسلم يطلع عبد الله بن أبي بن سلول يقف في وش النبي، يموت ابن سلول، يطلع مسيلمة الكذاب، يطلع الأسود العنسي النبي عليه الصلاة والسلام، يطلع يهود بنو قينقاع ويواجهوا النبي، يذهبوا من طريق النبي، يطلع يهود بنو النضير، يذهب يهود بنو النضير، يطلع يهود بنو قريظة، يذهب يهود بنو قريظة، يطلع يهود خيبر. حياة لا تخلو. هي دي الدنيا. عشان كده النبي عليه الصلاة والسلام كان نفسيته مليانة سكينة في التعامل مع الدنيا. ليه؟ لأن هي دي الدنيا. ولكن وربك الغفور ذو الرحمة، ربنا سبحانه وتعالى علم النبي عليه الصلاة والسلام ثلاث أدعية ممكن حياتنا تختلف بيهم. ثلاث أدعية لو أدمنت الدعاء بيهم ليل نهار ممكن يغيروا طعم حياتك. دوق طعم الاختلاف في حياتك مع الثلاث أدعية لو أدمنتهم، وكل إنسان هيكثر من الدعاء بيهم ربنا هيغير له طعم حياته بإذن الله. هو إيه مصدر المصائب في الدنيا؟ المشاكل في الدنيا ليها ثلاث مصادر ملهمش رابع. الابتلاءات والمشاكل والمصائب والهم والغم والكرب كله له ثلاث مصادر. يا إما عقوبات ذنوب ومعاصي، يعني الأزمة اللي انت فيها يا إما بسبب ذنب، دي عقوبة ذنب، عقوبات ذنوب ومعاصي، يا إما بسبب شياطين وسحر وحسد وعين ومس شيطاني، يا إما بسبب الشيطان بقى وكل اللي وراء الشيطان، يا إما بسبب ابتلاءات قدرية. هي الدنيا ربنا قدر انها تبقى دار ابتلاء، وإلا هنطمع في الجنة ليه؟ وهنفكر في الجنة ليه؟ لو انت مستوى دخلك فوق احتياجاتك وزوجتك وولادك البيت بتاع الجنة والدنيا جميلة وكل حاجة حلوة، ما كانش حد فكر في الجنة. ولكن ربنا من الحاجات اللي صق قلبك بيها إلى اشتهاء الجنة هي المشاكل بتاعت الدنيا، يبقى الابتلاءات القدرية. طيب احنا هنجيب الوقت هنتكلم عن ثلاث أدعية كل دعاء بيضرب مصدر من مصادر المصائب في الدنيا. لو انت داومت على الثلاث أدعية دي الله سبحانه وتعالى يغير لك طعم حياتك. الدعاء الأولاني احنا قلنا مصادر المشاكل ثلاث حاجات، يا عقوبات ذنوب ومعاصي، يا إما ساحر وجن وشياطين وحسد وانت مش واخد بالك. هي الدنيا قافلة ليه؟ هو أنا صدري مقفول ليه؟ هو أنا مخنوق ليه؟ هو أنا عايز أقفل على نفسي مكان وأقعد أبكي لوحدي ليه؟ وهو الموضوع حسد ولا
عين ولا مس شيطاني، يا اما ابتلاءات قدريه. طيب حاجه من الثلاثه دول. نبدا بدعاء واحد بيضرب جميع الابتلاءات، دعاء واحد بس بيبدا جميع الابتلاءات القدريه. ايه هو؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم اني اسالك العافيه في الدنيا والاخره، اللهم اني اسالك العفو والعافيه في ديني ودنياي واهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وامن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، واعوذ بعظمتك ان اغتال من تحتي. يا اخوانا كلمه العافيه عكس كلمه الابتلاء. يقول لك اللهم عافنا ولا تبتلينا. كلمه العافيه يقول لك فلان عافي، يعني فلان عافي ما عندوش ولا مشكله صحيه في جسمه. يقول لك يا عم انت تستعفى عليا، ما تطلعش عافيتك عليا. يعني واحد قوي جدا وبيتعافى بقى على اللي قدامه. فالعافيه هي الامتلاء بوفرة القوة والصحة. انك مش في فرق بين العافية والشفاء. الشفاء ان عندك مرض وراح، واحد عنده كورونا وراح، ده الشفاء. انما العافية مش كده. العافية معنى اعظم 1000 مرة. العافية واحد جسمه كله حديد، واحد موفور الصحة والقوة. عشان كده احنا دايما نسأل الله العافية، نسأل الله العفو والعافية. فالعافية يقول لك عفى الأثر، يعني اختفى أثر الرجلين، اختفت. فالعافية أن ينمحي أثر الابتلاء من حياتك، ما عادش يبقى فيه. العافية هي دفاع الله عن العبد، ان ربنا يدفع عنك المصايب اللي جاية في الطريق وانت لسه ما تعرفش، هي جاية وانت لسه ما تعرفش. طيب تعالوا ما نشوف الدعاء ده بقى، الدعاء الخطير ده. اللهم اني اسألك العافية، يعني امحو اثر الابتلاء من حياتي يا رب. يعني يا رب ادفع عني الابتلاءات اللي جاية في الطريق وانا لسه ما اعرفهاش. مشكلة هتحصل الاسبوع الجاي، مشكلة هتحصل السنة الجاية، يا رب ما اشوفهاش ولا تحصل. ادفعها، رد القضاء بالدعاء. يا اما يا رب خليني موفور الصحة والقوة، خلي حياتي موفورة بالنعم، خلي حياتي وافرة بنعمك وجسمي وافر بصحتك. زي حديث النبي اعفوا اللحى. يعني ايه اعفوا اللحى؟ سيبها تطول، سيبها تبقى موفورة، سيبها تسترسل. فيا رب اديني العافية، يا رب خلي النعم تسترسل في حياتي، تبقى وافرة في حياتي، تبقى مالية حياتي. اللهم اني اسألك العافية في الدنيا والآخرة. ادي اول نوع من انواع ضرب الابتلاءات، ان يا رب الابتلاءات اللي في الدنيا واللي لسه جايه وانا ما اعرفهاش شيلها من حياتي، والاخره يا رب انا مش عايز يحصل لي مصايب لا في قبر ولا يوم قيامه ولا ان النار تمسني. يبقى ابتلاءات الدنيا والاخره. اللهم اني اسالك العافيه، العفو والعافيه في ديني. العفو الاول، العفو انك الذنوب تتشال من الصحيفه. اللي فات مات يا رب. العفو يعني اللي فات مات يا رب، يعني خلاص شفت ديليت على كل الذنوب اللي في الصحيفه قبل كده، وصفحه جديده مع الله سبحانه وتعالى. يا رب انا مش عايز مصيبه في صحيفتي، شيل لي كل المصايب والسوابق الوحشه من صحيفتي. اسالك العفو والعافيه في ديني. انا مش عايزه ابتلى في ديني يا رب، مش عايزه ابتلى في صلاه الفجر ما بصحاش لو ظبطت 3 منبهات. في واحد ممكن يبتلى انه يشرب مخدرات ومش عارف يخلص منها. في واحد ممكن يبتلى بعلاقه حرام او بمعصيه سر ومش عارف يطلع منها. في واحده ممكن تبتلى بتعلق وهي انسانه متزوجه، تعلق بواحد تاني ومش عارفه تخلص من الشعور ده. في ابتلاءات في الدين، في مصايب. يا رب نجيلي ديني، انا مش عايز مصايب في الدين، انا مش عايز مصيبة في ديني. اسألك العفو والعافية في ديني. الاول الدين لان ده اغلى حاجة. ودنياي يا رب مش عايز مصيبة في دراستي او في شغلي او في تجارتي في عملي. انا مش عايز اقعد اسقط في دراسة انا مش عايز ابتلاءات في شغلي ودراستي ومصالحي. واهلي انا مش عايز ابتلاءات في مراتي وعيالي، مش عايزه ابتلى في اغلى حاجة عندي في الدنيا. ومالي انا مش عايزه ابتلى في مدخراتي او في حتة ارض عندي او في شقة ربنا ملكها لي. انا مش عايزه
عايز ابتلى، اللهم اني اسالك العفو والعافيه في ديني ودنياي واهلي ومالي. انا بقول لك ان الدعاء ده ما سابش نوع من انواع الابتلاءات في الحياه، دعاء كده ايه كومبو كده جايب كل الابتلاءات. اللهم استر عوراتي، انا مش عايزه ابتلى في سمعتي، انا مش عايزه ابتلى حد يطلع عليا اشاعه سواء بحق او بباطل، انا مش عايز حد يشهر بيا، انا مش عايز حد يعمل حمله ضدي والاقي الناس بتبص لي وبتتودد عليا. يا رب ده في ناس بتنتحر لما بيطلع عليها اشاعه في سمعتها، نسال الله العفو والعافيه. اللهم استر عوراتي وامن روعاتي، انا مش عايزه ابتلى في نفسيتي، انا مش عايز ابتلى بمرض نفسي. امن روعاتي دي وقايه من الامراض النفسيه، لان الروع اللي جواك ده امن روعاتي يعني يا رب يا مؤمن انا مش عايز يجي لي نوبات فزع، انا مش عايز يجي لي توتر وقلق واقعد سهران للصبح لاني مش عارف انام. انت مالك يا ابني؟ في حد مهددك؟ لا. طيب في حد هيهجم عليك بسكينه؟ لا. طيب في حد هيضربك؟ لا. طب انت خايف من حد قال لك بكره يعمل فيك حاجه؟ لا. امال انت قاعد مرعوب ليه؟ معرفش، جوايا رعب، جوايا خوف، جوايا والعياذ بالله. هو ده بقى امن روعاتي، احمي، انا مش عايزه ابتلى في نفسيتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي واعوذ بعظمتك ان اغتال من تحتي. ايه ده بقى؟ ده تأمين ضد الكوارث الطبيعية. شاب دليفري من شباب الدليفري ماشي بالموتوسيكل بتاعه وشجرة قامت وقع عليه عندنا في المنصورة مات. واحد ماشي في الشارع سلك كهرباء وقع عليه الكهرب مات. واحد ماشي مع مراته جت عربية عيل بيسوقها معهوش رخصة طير مراته ماتت في لحظة. دي بقى احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي واعوذ بعظمتك ان اغتال من تحتي. انا يا رب مش عايز يحصل لي مشكلة من اي جنب من اي ناحية. فجأة اعرف واحد بيولع في النار، هبت فيه النار من الموقد اللي بيولعه، اتحرق، راح المستشفى لحد ما مات. الله يغفر له ويرحمه، نسأل الله العفو والعافية. فهي دي بقى يقول لك رصاصة طايشة، واحد اتنين بيتشكلوا مع بعض، واحد طلع مسدس بيضرب التاني بالنار، الرصاصة طارت، واحد صاحب محل بيطلع رقبته، الرصاصة جت في الرقبة قطعت النخاع الشوكي من وهو نازل من المخ، اتشل كل الجسم بتاعه اتشل، نسأل الله العفو والعافية. يبقى ايه؟ احفظني من بين، واولها من بين يدي قدامي اللي هو الجهة اللي انا اصلا بركز فيها وعينيا ناحيتها. انا يا رب اول جهة بطلب الحماية فيها هي الجهة اللي انا الوحيدة اللي انا شايفها اصلا يعني. فانا يا رب بطلب احميني من كل الجهات، انا محاصر بالاخطار. طب واعوذ بعظمتك ان اغتال من تحتي، زلازل، خسف، اي حاجة بقى. يبقى ده دعاء شامل للعافية من كل الابتلاءات. ابتلاءات ومصائب الدار الآخرة، أسألك العافية في الدنيا والآخرة. ابتلاءات الدين في ديني، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي، يبقى الشغل والتجارة والدراسة، وأهلي يبقى الأسرة والابتلاءات في الأسرة والأولاد والزوجة، ومالي الابتلاءات في مدخراتك وفلوسك وأملاكك. اللهم استر عوراتي الابتلاءات في السمعة، وآمن روعاتي الابتلاءات بالأمراض النفسية. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي واعوذ بعظمتك ان اغتال من تحتي. يبقى الابتلاءات بالحاجات الداهمه. واحد ماشي في الشارع، اعرف واحده ماشيه في الشارع عرق خشب وقع عليها ونجاها الله بمعجزه يعني، عرق خشب وقع على دماغها. يبقى دي ايه؟ في حاجات في بيسموها علم اداره المخاطر، لان المخاطر بتحيط الانسان بالذات بقى اللي شغالين في البنى ويعني حد حبيبنا مهندس وفي عماره جديده ومكان الاسانسير فاضي ماشي مش واخد باله وقع منه مات. يعني شاب لسه متخرج من كليه هندسه، نسال الله العفو والعافيه وان يغفر لموتى المسلمين والمسلمات يا رب. فده الدعاء الاولاني اللي هو طول ما النبي كان بيدعي ليل نهار. الدعاء ده انا عايزك تحفظ معايا، لان دي كنوز من ربك الغفور ذي الرحمة. دي كنوز ربنا مديها لك، لان ربنا يعلم ان الدنيا دي صعبة وان الدنيا دي مليانة ابتلاءات، فربنا ما نزلكش وسط وحوش الابتلاءات وانت عاري من الحماية. ربنا دججك بالسلاح، ربنا حصنك، فاقبل حصانة الله لك. ما تعيش الدنيا كده تايه. النبي عليه الصلاه والسلام الناس يقول لك والله انا قلت الاذكار، انا بقول الاذكار، وهو مثلا قال كلمه كده يعني قبل ما ينام باسمك اللهم اموت واحيا، حاجه كده طياره كده وخلاص. الرسول عليه الصلاه والسلام قل هو الله احد والمعوذتين كان بيقراهم 3 مرات يوميا بعد الفجر و3 مرات بعد العصر
و3 مرات في اذكار الصباح، و3 مرات في اذكار المساء، و3 مرات قبل النوم، ومره بعد الظهر، ومره بعد العصر، ومره بعد العشاء. 18 مره قل هو الله احد والمعوذتين. النبي عليه الصلاه والسلام قال للصحابي ان يقراهم كلما قمت او نمت. كل ما تيجي تنام اقراهم قبل ما تنام، وكل ما تصحى من النوم اقراهم اول ما تصحى، كل ما تقوم، كل ما تيجي تقعد اقراهم، عيش معاهم ليل نهار حصون. هو ده بقى القصة التانية اللي هي المصدر التاني للمصائب في الدنيا، وهي الجن والسحر والشياطين والمس الشيطاني. وفي ناس فاكرة المس الشيطاني ده يعني ايه؟ ده جاله صرع وتشنج وعينيه قلبت وما بصوا يا اخوانا 9999 في ال10,000 من كل دي حالات نفسية اصلا، ولا ليها علاقة بمس ولا ليها علاقة بتاع، كل ده حالات نفسية. ما ده اصل العفريت نطق عليه خليه ينطق لبعد بكره. 99% من كل ده حالات نفسيه. اللي منهم بجد مس ما يجيش 1 في المليون. اللي منهم بجد مس ما يجيش 1 في المليون. قال امال المس ايه؟ يعني ما فيش مس، ده المس ده مصيب الناس كلها. قال لا يعني المس مصيب الناس، واللي بيتشنجوا ويتصرعوا ويقعوا والحقوني. وواحد امبارح جاي بيقول لي انا بقرا سوره البقره يوميا 6 مرات والصفات 6 مرات. قلت له يا ابني انت راجل متطرف ومتشدد ومعند. قلت له يا ابني انت بتعمل كده ليه؟ عايز تبقى عابد؟ قال لي لا مش عايز ابقى عابد، بتعالج من السحر. قلت له اللي قال لك ان في سحر ما قالكش ان ده العلاج. ده في الطب لو انت خدت حبايه الدواء زياده عن جرعتها غلط اصلا. يعني ايه تقرا البقره 6 مرات؟ مين اللي قال كده؟ هو رقية الله وكلمات الله التامات ضعيفة لدرجة انك عايز تقرا 7000 مرة عشان تجيب نتيجة في الاخر؟ يا ابني ده سورة البقرة دي مرة واحدة تطرد الشياطين 3 مرات. فالقصة افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. بعض الناس بيؤمن بكلام الله في السحر والحسد ولا يؤمن بعلاج الله للسحر والحسد. يعني ربنا قال ان في سحر وحسد، جميل موافق مصدق. طب ربنا قال بقى ان الاذكار ديت رقيه وبتحمي، لا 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 مش موافق بقى، مش موافق. لا اجري شوف لك ساحر، اجري، انت مش مصدق بكلمات الله، انت غلبان. عشان كده الدعاء اللي هقوله لك الوقت ده، الدعاء ده تحفظه صم وتقوله ليل نهار، لانه بيضرب جميع انواع السحر والحسد والعين والمس الشيطاني. طب يا عم الشيخ انت دخلتني في المس الشيطاني وخرجت من غير ما تقول لي هو ايه المس الشيطاني. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مولود يولد الا ويمسه الشيطان فيستهل صارخا. يمسه. المس الشيطاني ده بدأ معاك من اول لحظة في حياتك. مس الشيطان ليك مش معناه ان الشيطان يلبسك ويركبك ويخليك تتكلم بصوت غريب. 99% من اللي بيتكلموا بصوت غريب ده مرض نفسي اصلا ومشكلة نفسية. وكان يعني واحدة جاية كده في لحد حبيبي يعني دكتورة امراض نفسية، جوزها بيقول له عليها 3 عفاريت، راجل وست وعيل صغير. قال له سبحان الله ده حاجة خطيرة جدا، عليها 3 عفاريت. قال له وبيتكلموا ال3. قال له طب تعالى كده اما، قال لها خلاص تعالي كده اما نشوف ال3 بيتكلموا ازاي. صاحبي بيقول لي انا ال3 اصوات طلعت قدامي، اتكلمت بصوت راجل واتكلمت بصوت ست واتكلمت بصوت طفل صغير. قال لها طب بص بقى، ازازة المية دي مقري عليها قرآن هيحرقه هيضيع كل حاجة. بيقول لي انا جبت لها شوية مية عاديين اصلا. فقامت شربهم، صرخت وصوتت. بيقول لي وقام طالع صوت الراجل وطالع صوت المش عارف ايه. بيقول لي والله صدق. في الاخر قلت لها يا بنتي ده ازازه ميه. قال لي قمت جايب لها كتاب كده، قلت لها ده المصحف بقى انا هحطه عليكي هتولعي دلوقتي. هتقام حاطط، بيقول لي كتاب اصلا لو مصحف ولا حاجه ولا في ذكر اصلا. بيقول لي حطيت وصرخ. في الاخر قال لها يا بنتي ده كتاب عادي وده ميه عاديه. بيقول فجاه الصوت الرجالي راح والصوت النسائي راح والصوت الاطفالي راح. يعني هو الجن ما بيمثلش انسان؟ بيمثل انسان، ولكن بالنسبه اللي بتتقال دي معظم ده اصلا مش مس شيطاني. امال ايه المس الشيطاني يا شيخ؟ المس الشيطاني اخطر من كل ده. ايه المس الشيطاني؟ انه يقفلك من مصلحتك، انه يخنقك من الدنيا،
انه يخنق لك نفسيتك، يخليك صاحي مكتئب ما انتش عارف السبب ايه، ماشي مخنوق مش طايق تبص في وش مراتك، ما هيش طايقه تبص في عيل من العيال، يقفلك من مصلحتك، يخنقك من الصلاه، يقفلك من المذاكره، يقفلك من حبايبك، تبقى ماشي مخنوق وانت ما انتش فاهم. الرسول يقول فيمسه الشيطان فيستهل صارخا. الشيطان ليحزن الذين امنوا، وعايز يعيشك في هم وغم، فالمس الشيطان انه يغمك وينكد عليك ويقفلك ويجيب لك وساوس في وجود ربنا وفي القرآن وفي الدين، وانت متهيألك انك دي قصة ودي قصة تانية. فمعظم اللي متهيألهم ان الصرع ده مس هو اصلا مش ممسوس، دي حالة نفسية. ومعظم اللي قاعد عادي بس انا مقفول شوية عادي، اصل الدنيا فيها مشاكل وانا متضايق، لا الدنيا فيها مشاكل ولا انت متضايق، ده انت في مس شيطاني، ده الشيطان متسلط عليك لانك ما بتقولش الاذكار. طب الحل ايه؟ ذكر واحد زي اللي هقوله لكم ده يقضي على اثر الشيطان في حياتك، لا سحر ولا حسد ولا الكلام ده خالص. ايه الذكر ده بقى؟ الرسول عليه الصلاة والسلام كادته الشياطين، الشياطين ما بتتجننش من حد قد اللي بيدعو الى الله، لانه بيفوق الناس وبينبه الناس. فكادته الشياطين فتحضرت عليه من الجبال وسالت من الاودية. جيش الشياطين جاي ومعهم عفريت في يده شعلة من نار يريد ان يحرق بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. فجعل رسول الله يتأخر. النبي عليه الصلاة والسلام جيش عفاريت هاجم، يعني ده يقول لك ده فلان ده طلع له عفريت، فده جيش من الجن هاجم على النبي عليه الصلاة والسلام يريد ان يحرق رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللي دخلك طريق الدعوة مش هيسيبك. فنزل جبريل فقال يا محمد قل اعوذ بكلمات الله التامات. يعني ايه كلمات الله التامات؟ تمت المفعول، برود سبيكترم، واسعة المجال والمدى، ما فيش نوع من انواع السحر والحسد والمس ما بتضربوش في مقتل. تمات، اطمن الحبايه دي هتعالجك 100%. يا عم انا محتاج 5 6 ادويه مع بعض، لا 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 لا، الصيدليه الربانيه مش فيها الكلام ده، هي حبايه زي ما النبي قال على المعوذتين كده تكفيك من كل شيء، برود سبيكترم، واسعة المجال والمدى. اعوذ بكلمات الله التامات، اللي هي سفينة النجاة. ايه كلمات الله التامات؟ قل هو الله احد المعوذتين، الرقية الشرعية، سورة البقرة، آية الكرسي، خواتم البقرة، فواتح الصفات، اي قرآن، كل الاذكار، اسماء الله الحسنى، كلمات الله التامات. كل القرآن والسنة شفاء ورقية وحصن وحرز وذكر. ثق في الله. اعوذ بكلمات الله مش بكلمات السحرة، مش هروح لساحر ولا كاهن، انا مصدق ربنا، مصدق القوي المتين. اعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر. كله بيقف عند حده مع كلمات الله، حد ولا ملك في الجن ولا شيطان عاشق ولا الجاسوم ولا ولا الليله اللي الناس قاعده تطلع فيها، التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر. من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. يعني إيه؟ أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وذرأ وبرأ. عموم الشياطين والجن بقى اللي موجود على وجه الأرض، مين اللي خلقها؟ ربنا. يعني كانت عدم وربنا خلقها؟ طب ربنا خلق الشياطين ليه؟ ما كانت الدنيا هتبقى حلوة ولذيذة أو من غير شياطين؟ وربنا خلق تعابين طايرة ليه؟ وربنا خلق ديدان في امعاء الانسان ليه؟ وربنا خلق كلاب مسعوره ممكن تعض البني ادم ليه؟ وربنا خلق قطط لو جت جنب واحده حامل ممكن تجيب لها تسمم ليه؟ وربنا خلق كورونا ليه؟ وربنا خلق البكتيريا ليه؟ وربنا خلق الاسود والنمور والفهود والتعابين والعقارب ليه؟ عشان تقول من شر ما خلق، عشان تعرف انك ضعيف فتجري عليه فيأمنك ويحميك ويحفظك. من شر ما خلق وذرأ ده مش بس خلق الشيطان، ده اداله الذريه بقى اجيال ورا اجيال وملايين ممليانه من الشياطين. وبرأ، يعني ايه برأ؟ ايه الفرق بين خلق وبرأ؟ خلق القلم ان بقى في قلم رصاص موجوده، هو ما كانش موجود، تيجي تكتب ما ينفعش لان الخشب محاوط بالرصاص، فبتجيب البرايه وتبريه. لما بريته جهزته انه ينفع يكتب. ده الفرق بين الخلق والبرء.
انت خلق القلم، ادي القلم اهو، بس ما ينفعش الكتاب بيه. بري القلم، البرء بقى انك تجهزه انه يقدر يكتب. يبقى خلق الشياطين غير ذرء الشياطين غير برء الشياطين. خلق الشياطين انها كانت عدم وربنا خلقها. ذرء الشياطين ان ربنا اداهم الذريه وكترهم وبقوا قبائل، انه يراكم وهو قبيله. برء الشياطين ان ربنا اداهم ان هو يعني يقدر يوسوس لك ويقدر يمسك بالمعنى اللي احنا قلنا للمس الشيطاني. قال طب ربنا اداله الامكانيه دي ليه؟ عشان ربنا يخليك تتحصن بيه، وهو كده كده نمله اصلا. انت بكلمات الله التامات مدجج بالسلاح، فلما تروح لربنا يامنك ويحفظك فتقوم من غير مشاكل. محدش دخل ربنا. 3/4 اللي في المسجد دول 90% من اللي في الجوامع الوقت في صلاة الجمعة لولا الابتلاءات اللي في حياته ما كانش هم اصلا. يا اخوانا الابتلاءات دي ربنا بيقودنا بيها الى الجنة. دي ثورة تصحيح في حياتنا عشان نجري على الله. ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها، دي اللي هي الشياطين العلوية اللي هي بتسترق السمع وتجيب معلومة عشان تنزل تديها للكهنة عشان الكهنة يضلوا الناس ويتوه الناس تروح للكاهن. ودي دي على فكرة كرهاكي فلانة، ودي بتعمل من وراكي كذا. طب عرف منين بقى؟ ده شيخ سره باتع. يا عم مش سره باتع، هي معلومة واحدة اللي صح والباقي كله كذب هيوديك في 60 داهية لو صدقته. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون. انت دلوقتي بتعوذ بكلمات الله التامات، دول رايحين يعوذوا بكلمات الشياطين المهلكات. يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. فيش حد مشي ورا الناس دي وكسب ابدا. وما هم بضارين به من احد الا باذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها. الشياطين اللي نازله بقى عشان تدي للكهنه معلومات يدمروا الناس بيها، مسترق السمع. والشياطين اللي بتعرج عشان تسمع المعلومه عشان تنزل برضه وتضل الناس. ومن شر ما ذرأ في الارض. اللي فاتت دي الشياطين العلويه اللي هي مسترق السمع اللي هي مرضة الشياطين. دول بقى الشياطين الارضيه. الشياطين الأرضية إن في شياطين للوسوسة في الصلاة زي خنزب، في شياطين للحث على الزنا تخصصات، في شياطين للخمرة بس، في شياطين لتذكير الإنسان بلحظات الشهوة في المعصية عشان يفضل دايما يفتكرها ويفضل دايما مشتاق. في شياطين مخصصة للإفساد بين الزوج والزوجة. ومن شر ما ذرأ في الأرض، دي بقى جيوش الشيطان. ومن شر ما يخرج منها، دي الشياطين السفلية بقى، شياطين السحر والأذى دي الشياطين السفلية. يعني الدعاء ده جايب لك كل أنواع الشياطين. ومن شر فتن الليل والنهار. طب مال الشياطين بالفتن؟ الرسول عليه الصلاة والسلام يقول إن إبليس يضع عرشه على الماء ثم يرسل سراياه، بيبعت جيوش فأقربهم منه منزلة أكثرهم فتنة. اللي جاله وخلى واحد يلحد النهاردة ولا خلى واحد يطلق مراته النهاردة، ده ده بالنسبة له أستاذ بقى. فأقربهم منه مجلسا أشدهم فتنة. يبقى فتن الليل والنهار الشياطين، شياطين الإنس والجن. ومن شر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. إيه طوارق الليل والنهار؟ عارف تخبطت الساعة 3 الفجر على الباب، رزعت الباب الساعة 3 الفجر. عارف المكالمة بتاعت الساعة 2 بالليل، فلان وقع من طوله ونقلنا الطوارئ، الحق. فلان كان بياخد دش في الحمام وقع من طوله وجاله سكتة قلبية ومات. فلان اتعور وخد 16 غرزة في استقبال الطوارئ. فلان. عايز تعرف طوارق الليل والنهار دي؟ المفاجآت الصادمة السريعة والحوادث والإصابات المفاجئة دي، اطلع على أي استقبال مستشفى طوارئ وشوف بقى. نسأل الله العفو والعافية. ومن شر طوارق الليل. طب مال ده بالشياطين بقى؟ طب كل اللي فات ده شياطين، مال ده بالشياطين؟ مال الحوادث والإصابات بالشياطين؟ النبي عليه الصلاة والسلام يقول للصحابة إذا نمتم فأطفئوا السرج. كانوا بيولعوا شعلة نار كده في البيت عشان يفضل فيه وناسة بتنور كده بالليل لو حد صاحي بالليل. فالنبي يقول لهم لما تيجوا تناموا طفوا الوناسة النارية دي. بيقول لهم فإن الشيطان يحرك هذه اللي هي الفار أو الفأرة، بيحرك هذه على هذا اللي هو حتة النار المولعة فيحرقكم.
هو الشيطان ما يقدرش اصلا انه يعمل حريقه، انما يحرك الفار على حته النار دي يعمل حريقه. ياما حاجات صغيره وتلاقي اصابه كبيره. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول اذا استجنح الليل، يعني اول ما الليل يجي الساعه اللي بين المغرب والعشاء، فكفوا صبيانكم، حدش ينزل ولاده يلعبوا في الشارع. طبعا زمان كان العيال بيقعدوا يلعبوا في الشارع في الاوقات دي، فكفوا صبيانكم، كل واحد ياخد ابنه اللي عنده 5 6 سنين يحطه في البيت. فاذا ذهبت هذه الساعه فاطلقوهم، اول ما اول ساعه في الليل تعدي خرجوه تاني. طب الساعة دي فيها ايه يا رسول الله؟ فإن الشياطين تنتشر حينئذ، في قوات انتشار شيطانية شغالة بس في أول ساعة في الليل. بتعمل ايه؟ عايزة تعور لك عيل، عايزة تخبط عيل في راس الترابيزة تجري بيه على الطوارئ، عايزة تخلي عيل يرمي عيل بطوبة يفتح له دماغه. ليه؟ عشان يضيع الليل عليك. ما انت لو من اول الليل نمت والدنيا هاديه هتلاقي نفسك صاحي قبل الفجر بساعتين، هتعمل ايه يعني؟ هتقوم وترفع ايدك وتقول يا رب. ولو انت قبل الفجر قلت يا رب، الشيطان راح في 60 مصيبه. فلازم يضيع لك الليله باي حاجه، لازم يلهيك ويشغلك باي حاجه. فانت ففي شياطين للاصابات اصلا. يعني كل الحوادث اللي بتحصل دي شياطين؟ لا طبعا، لا، انما في جزء منها بسبب الشياطين، فانت تاخد بالك. خد بالك. الرسول صلى الله عليه وسلم لما تكلم عن الطاعون قال فانه وخز اعدائكم من الجن. ده مرض، يعني الشيطان ممكن يتسبب في مرض، ممكن يتسبب في مرض. يبقى ومن شر طوارق الليل والنهار الا طارقا يطرق بخير يا رحمن. يا رب الشيطان هو سبب الاخبار الوحشه، ادينا انت بقى اخبار حلوه يا رب. انا عايز مكالمه الساعه 2 بالليل ان تجيلي الواحد فلوس مثلا. انا عايز يا رب مكالمه الفجر ان ابني مش عارف جاب مجموع ايه في ايه. انا عايز اسمع اخبار حلوه. المفاجآت الحلوه كتر في حياتي بالمفاجآت الحلوه. الا طارقا، حد بيخبط فجأة في ايه؟ يطرق بخير، جايب جود نيوز، جايب اخبار حلوه. يطرق بخير يا رحمن. يبقى بدايه الدعاء اعوذ بكلمات الله التامات، ونهايه الدعاء يا رحمن. فانت بين الاستعاذة بكلمات الله التامات وبين رحمات الرحمن في حصن من الشيطان. والدعاء يختم باسم الله الرحمن لانه استعاذ من الشيطان. فالشيطان الوحيد اللي يقدر يحميك منه هو الرحمن سبحانه وتعالى. الدعاء ده احفظه. يبقى الدعاء التاني ده ضد جميع انواع السحر والمس والشياطين ليل نهار. زي ما بقول لك قل هو الله احد والمعوذتين، النبي كان بيقراهم 18 مره في اليوم. يا جماعه احنا يعني جهد الحفاظه ده محتاج ليل نهار، محتاج انك تفضل مركز مع ذكر الله، مركز مع الرقيه الشرعيه. النبي كان كل يوم قبل ما ينام بيرقي نفسه، ينفخ بقول هو الله احد والمعوذتين 3 مرات في ايديه ويمسح على جسمه. كل يوم بيرقي نفسك. انت اخر مره رقيت نفسك امتى؟ اخر مره. وفي الاخر ساعه ما تحصل مصايب اجروا هاتوا حد يرقيه. يا ابني ما انتش محتاج. ارقي نفسك يوميا، حصن نفسك بكلمات الله التامات. المشكله الثالثه بقى اللي هي مشكله الذنوب والمعاصي، دي مصدر المصيبه الثالثه. اللي هو دلوقتي انا حياتي مليانه مشاكل بسبب ذنوبي، مقفله في وشي بسبب ذنوبي. الذنوب طب احلها زي الرسول عليه الصلاه والسلام له دعاء قصير، هو جملتين ولكن ضارب لك كل عقوبات الذنوب والمعاصي. ايه ده؟ وكان النبي عليه الصلاه والسلام بيدعو به كثيرا. ايه ده؟ اللهم اني اعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم اعمل. يعني ايه؟ بص يا مولانا، الذنوب والمعاصي بتعمل مصيبتين. المصيبة الأولى اسمها العقوبات الخاصة للذنوب. العقوبات الايه؟ الخاصة. واحد زنى ولا عمل علاقة حرام ولا خان، فجأة الدنيا تسود ورزقه يتقفل. يا ما قابل ناس في الشارع كده، انا وقعت في الزنا وبعدها انا الاسبوع اللي فات بس خسران 3 مليون جنيه، انا مش عارف ايه، انا الدنيا قفلت في خلقتي، انا عايز انتحر، انا مش عارف ايه. يا عم ما انت اللي ماسك المسمار وقعدت تدق على دماغك وتصرخ، ما تجري على ربنا. هو ربنا مش بينتقم منك، هو ربنا بيجيبك، ربنا بيرجعك. اصل انت فيك حته شمال من جوه، انت مش حلو ولا صافي زي ما انت فاكر. فانت مش هتيجي غير على وشك، ما انتش راضي تيجي على رجليك فبيجيبك على وشك. الحمد لله انه بيجيبك، احسن ما يسيبك وتتصدم في اول ليله في القبر وتروح في داهيه. فالحمد لله انه لسه بيناديك، نعمه من ربنا سبحانه وتعالى. يبقى المصيبه الاولى اللي بتعملها الذنوب اسمها العقوبات الخاصه للذنوب. يزني يفتقر والدنيا تتسد في وشه. في حاجة تانية اسمها العقوبات العامة للذنوب. ايه العقوبات العامة دي بقى؟ اللي هو البلد مليانة ربا مثلا وبنوك ربا وهو ما بياكلش ربا
بس هو ما بينكرش المنكر، ما بيدعوش الى الله، ما بيقولش للناس ده حرام، ما بينطقش كلمة حرام. البلد مليانة تبرج وهو ما بيقولش حرام. الدنيا مليانة مال حرام، كل زمايله الموظفين في الشغل مثلا بيرتشوا، هو ما بيرتشيش ولكن ملوش دعوة بيهم، يقعد ياكل ويشرب ويلا نجيب الشاي وحبيبهم يا عم وانا مالي يا عم ويخليك جنب الحيط، ما بيقولهمش حرام. يقوم لما بتنزل العقوبة العامة للذنوب ربنا قال عليها ايه في سورة الانفال؟ واتقوا فتنة، اي عذاب وانتقام وعقوبة. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم ايه خاصة. العقوبات العامة لما بتنزل يا مولانا على المجتمع كله، هو اللي بيجي لها سرطان ثدي هي اللي ماشية لابسة باضي وكشف مفاتنها، لا بيجي لكل الستات. دي بقى اسمها العقوبات العامة بقى، اللي هو التبرج ظهر، اللي فتن الرجال بالصدر ومفاتن جسم المرأة بقى حاجة عادية، اتسكت، مفيش حد بينكر ولا بيدعو الى الله، العقوبة تنزل على الكل. يبقى اذا، وعلى فكرة دي هو ده الهم كله اللي احنا فيه، معظم الهم اللي احنا فيه لا بسبب العقوبات الخاصة للذنوب، لان في ناس كتير مننا فعلا نفسه يرضي ربنا بأي طريقة، ولا بسبب معظم الهم اللي احنا فيه بسبب العقوبات العامة للذنوب، بسبب ان عقوبات كتير، ذنوب كتير، ومحدش فينا بيقول حرام، ومحدش فينا بيدعو الى الله بالحسنى. فخلاص لما بتنزل العقوبة بتنزل على اللي عصى وعلى اللي سكت. امال مين اللي بينجو؟ اللي دعا الى الله. فالدعوة الى الله دي واجبة، انك تحذر بيتك وولادك وجيرانك واصحابك، لازم تتكلم. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال ايه؟ اللهم اني اعوذ بك من شر ما عملت. بس واضحة، ذنوبي ما تعاقبنيش بسببها يا رب. هي ليه العقوبة اسمها عقوبة؟ لانها تعقب الذنب وراه في ديله. واعوذ بك من شر ما لم اعمل. طب انا ربنا ينتقم مني بحاجة بمعصية ما عملتهاش ليه؟ هي دي بقى العقوبة العامة للذنوب، اللي هو ذنب انا ما عملتوش بس منتشر وما انكرتوش. فالنص الاولاني من الاستعاذة بتستعيذ بالله من عقوبات الذنوب الخاصة، والنص التاني بتستعيذ بالله من عقوبات الذنوب الايه العامة. بس يا مولانا يبقى احنا خدنا 3 أدعية النهاردة، اللي هيحفظهم وهيحافظ عليهم ليل نهار وهيدعي بهم في سجود الفرائض ال5. بص بقى، عيش بقى مع ال3 دول. الدنيا صعبة والايام بقت صعبة وكل ده هو عامل كومبلكس في حياتك، حتة كوكتيل ملوش حل، استغفر الله العظيم واتوب اليه، الا ان تفزع الى الله. ما هي لما الذنوب بتزيد قوي والمشاكل بتزيد قوي، كل ده بيتسلط على البني ادمين بقى. ليه؟ عشان ربنا يرجعهم، لان كمية الغفلة ما عادش ينفع انك انت ما عادش ينفع الرسائل الصغيرة دي ما بتفوقش حد. ده كورونا ما فوقش حد. كورونا اللي الناس بتموت بتدفع ملايين عشان تاخد نفس ومش عارفة تاخده. نسأل الله العفو والعافية، نسأل الله العفو والعافية، نسأل الله العفو والعافية. كورونا ما فيهاش حد. شوف حفلات الساحل الشمالي والفجور والخمرة والزنا والعري، شوف الفجور اللي موجود في الدنيا. ما الملتزم ازداد التزاما والعاصي ازداد فجورا. سبحان رب العرش العظيم. يعني هو يعني مين اللي بيفوق؟ يعني يبدو ان جرعة الايقاظ وشحنة الايقاظ محتاجة انها تزيد. فبتلاقي في الايام اللي زي اللي احنا فيها دي ال4 نازلين، عقوبات الذنوب الخاصة وعقوبات الذنوب العامة، والشياطين والجن طبعا عاملين حفلة. هو منع عنهم ايه؟ خلاص ده حفلة. عاملين المعاصي دي، الشياطين بتيجي وبتعمل حفلات في الدنيا عليها، والحسد وكل ده بينتشر مع المعاصي طبعا، والحسد والسحر والكلام ده، وزائد الابتلاءات القدرية. الابتلاءات القدرية يبقى ال3 على بعض. اخلص ازاي؟ قلت لك 3 أدعية، احفظهم كويس جدا، هقولهم لك دلوقتي وهدعي بيهم ان شاء الله باذن الله في الخطبه الثانيه عشان تحفظهم، تطلع تكتبهم، ما انتش فاكر غير شويه الفاظ منهم، تكتب على جوجل وتجيبهم، وتكتب ال3 في ورقه وتحطها قدام سريرك لحد ما تحفظهم وتبقى ليل نهار. الدعاء الاولاني ضد الابتلاءات القدريه، اللهم اني اسالك ايه؟ اللي حافظ يقول معايا، اللهم اني اسالك العافيه في الدنيا والاخره. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. الدعاء الثاني بقى،
كومبو بقى ضد السحر والحسد والشياطين. اعوذ بكلمات الله التامات من شر التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. الدعاء الثالث اللي هو بتاع الذنوب والمعاصي العامة والخاصة: اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم أعمل. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى. اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله. لبيك يا ربنا وسعديك، والخير كل الخير في يديك والشر ليس إليك. نحن بك وإليك تباركت وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على الحبيب محمد، اللهم صل على الحبيب محمد، اللهم صل على قرة عيوننا محمد، اللهم صل على من علمنا الصلاة والصيام والزكاة والذكر والشكر، اللهم صل على من علمنا الدعاء، اللهم صل على خير خلقك محمد واجمعنا به في الفردوس الأعلى يا رب العرش العظيم. اللهم صل على الحبيب محمد وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى ذريته وآل بيته إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيب قلوبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا يوم العرض عليك محمد. اللهم صل على الحبيب محمد عدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد مكاييل البحار وعدد ما أظلم عليه الليل وأضاء عليه النهار. اللهم صل وسلم على الحبيب محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك، عليه أفضل الصلوات من رب العالمين إلى يوم الدين. وربك الغفور، وربك الغفور ذو الرحمة. الله، كلمة خبطت في قلبي وانا بقرأ سورة الفجر النهاردة وانا بقرأ سورة الكهف النهاردة. مين اللي قرأ سورة الكهف ومين اللي ما قرأش؟ ما دي من كلمات الله التامات. تحصن بقى بكلمات الله التامات. انت من كلمات الله التامات دي السفينة اللي انت ماشي في بحر وحوش حواليك، اسمك قرش حواليك، هتتفرم والله العظيم بدون كلمات الله التامات. قسما بالله هتتفرم، هتتمزح حتتين كده ما بين الشياطين والابتلاءات وعقوبات الذنوب، هتتمزح. ما قدامكش اختيار. لا يوجد سفينة نجاة في هذه الدنيا اسمها دنيا من دنائتها حتى متاحة دنيئة ومن دنو نهايتها، وحتى اللي عايش مبسوط يومين وهتخلص، ومن دنو مصائبها بينك وبين المشاكل خطوة انت اللي مش واخد بالك. الدنيا شوف ربنا سماها ايه، الحياة الدنيا، وانت ماسك ومكلبش الدنيا يا ابني، برضه مكلبش فيها، برضه بحبك يا دنيا. الله، نسأل الله العفو والعافية، ربنا ينير بصائرنا يا رب. فانت من سفينة النجاة الوحيدة ايه؟ كلمات الله التامات. ايه كلمات الله التامات؟ قرآن، الرقى الشرعية، تقرأ سورة البقرة كل شوية في البيت، أشغلها في الكاسيت يا عم الشيخ، يا مولانا اقرأ. يعني أشغلها يا عم، ما تشغل بس أنت لازم تقرأ. هو احنا هنتنبل؟ هو ربنا بيدينا يا عم اقرأ، يا عم نور قلبك وصدرك ولسانك واتحرك في الطاعة عشان ربنا يفرجها عليك وعشان ربنا يكرمك. ما انت واحد ماشي مع مراته ومسافرين يعني في طريق الصعيد، فبتقول له نمون، ده يقول لا مفيش وقت نمون، احنا نشد في الطريق وبعد كده نبقى نمون، مفيش وقت، انا لسه هعطل، ده انا مستعجل. وهو في وسط الطريق الصحراوي يا مولانا، والجبال عن يمينه وشماله، والليل دخل وفجأة العربية وقفت بيه، وقف هيروح في داهية. طب اعمل ايه؟ يجي يتكلم في المحمول، عفوا لقد نفذ رصيدكم، يا دي المصيبة، طلع بره عشان يشوف الدنيا تلج. طب اعمل ايه؟ طب ادخل جوه؟ طب مين اللي هيحس بيا؟ مفيش عربيات معدية، يشاور للعربيات مفيش حد بيعبره ولا بيجيله. طب وبعدين اعمل ايه في المصيبة اللي انا فيها دي؟ في الاخر واحد وافق انه يبعت له عربية تشيل عربيته ورجع بلده ودفع الافات عشان بس يعرف يرجع، وما عملش اي
حاجة. اهو اللي ما بيقولش الاذكار ومستخسر انه يدي وقت الكلمات اللي هي التمات زي الراجل ده بالظبط، استخسر انه يدخل يمون، استخسر انه يقعد 10 دقايق يقول اذكار الصباح والمساء، استخسر انه قبل ما ينام يقول قل هو الله احد والمعوذتين 3 مرات، استخسر، وقع في مصايب شيطانية لا يعلمها الا الله، وحياته كلها وقفت وعطلت. طب ما كان من الاول انك انت تتحصن بالله وتعوذ بالله وتلوذ بالله سبحانه وتعالى. وربك الغفور ذو الرحمة، ربنا ارحم الراحمين، ربنا هو اللي بيحميك من نفسك، وربنا كمان اللي بيكرمك وبينعم عليك رغم ذنوبك. نسأل الله سبحانه وتعالى اللهم احفظنا بحفظك، اللهم اكلأنا بعينك التي لا تنام، اللهم آونا الى كنفك، اللهم ان نفوسنا تتلهف على باب جودك وكرمك وحفظك، فافض علينا من برك واحسانك ولطفك وودك يا واحد يا احد يا رحمن يا صمد. اللهم انا نسألك العافية، اللهم انا نسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم انا نسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم انا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا واهلنا ومالنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم احفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك ان نغتال من تحتنا، نعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر طوارق الليل والنهار، إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن يا رحمن، إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما عملنا ومن شر ما لم نعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك الهدى والسداد والحكمة والرشاد والتوفيق والمدد. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شر أنفسنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.